هلا شباب، معكم سليم وجيتكم في فيديو جديد. اليوم باش نقيمو سيرفرات توانسة متاع SAMP، وما تنسوش زر like والاشتراك، ويلا خلونا نبداو. I just wanna see the light. كيف تشوفوا معنا حاطين خمسة سيرفرات اللي هما Tunisia Story، Trap Life، Vice City، New Life و Mega Life. المعايير متاعنا اللي هما السكريبت، الادمينات، ال Discord وال players وال social media. باهي، كيفاش يعني باش رتب عنا كاسح وباهي يخدم، يلقى مازال بعيد وخايب. كاسح كي يجيب ال serveur 5/5 من المعايير، باهي 4/5، يخدم يلقى 3/5، مازال بعيد 2/5، وخايب 1/5. باهي، باش نبدأ أول حاجة في سيرفرنا نحنا اللي هو Tunisia Story. Tunisia Story serveur عنده شهر كيكا ولا شهرين اللي يتحل. المهم بالنسبة لل script، ال script حاجة باهية ومش normal. بالنسبة للأدمينات، الأدمينات تاعبين شوية لمرحلة. ال Discord، عندنا Discord متاعنا باهي وخادمين وجو ريجل. بالنسبة لل player، يعني سيرفرنا ما يعبيش برشا، اما كي يعبي player جونا مريجل، ما يعبيش برشا، أكثرية تلقاه فارغ. بالنسبة لل social media، أنا نخدم يعني في اليوتيوب، في chaîne YouTube نتاعي، زيد خونا استبرق تو نخلي لكم ال lien تاع chaîne نتاعي اليوتيوب نتاعو في description، يخدم زادا. لهذا نعطوه point زادا في ال social media، لهذا يكون جاب 3/5، لهذا نعطوه يخدم يلقى. بالنسبة لل serveur اللي بعده اللي هو Trap Life. Trap Life ال serveur هذايا ما عندوش حكاية نهارين من يتحل. ال serveur هذايا يتحل خدم حاجة باهية مش normal، ال script نتاعو باهي، الادمينات زادا باهين، Discord نتاعهم باهي، يعبي زادا، مش يعني يعبي امو يعبي. وال social media ما يخدموش في ال social media. انا حسب ما ريت يعني حاليا في الوقت الحالي ال serveur ما عندوش برشا ملي يتحل، ما ريت حتى حد يخدم عليه في ال social media، لهذا شنو نحطوه باهي. بالنسبة لل serveur اللي بعده اللي هو Vice City. Vice City ال serveur هذايا تحل عنده حكاية شهر بالضبط هكاكا. ال serveur هذايا سكريبتو خيالي ومش normal، الادمينات نتاعو يخدموا خدمة باهية، وال Discord زادا مش normal، ال player زادا يعبي بالكدا يوصل حتى لل50. وبالنسبة لل social media ما يخدموش ال social media، فماش يعني انا حسب ما ريت عندي شهر تو في لعب فيه Vice City، ما ريتش يعني شكون يهبط عليه يعني في اليوتيوب ولا في اي حاجة اخرى، لهذا شنعطيه باهي. بالنسبة تو باش ندخلوا في أحسن زوز سيرفرات وأعرق يعني زوز سيرفرات اللي هما New Life و Mega Life. باش نبدأ أولا ب New Life. New Life بالنسبة لل script، ال script روعة روعة روعة، أدميناتو زادا كاسحين، Discord زادا كاسح، ال player زادا كاسح، وال social media زادا خادمين. وأبرز واحد يعني يخدم في ال social media اللي هو تيتا، لهذا New Life باش ياخذ كاسح. وبالنسبة لل serveur اللي بعده اللي هو Mega Life. serveur Mega Life هذايا السكريبت نتاعو دلول، والادمينات زادا، وال Discord نتاعو خيالي، ال players نتاعو اكثر من New Life، خاطر يوصل يعبي حتى بال100، يوصل يسكرها ل100. Serveur Mega Life يعني وصلت شهر بالقدا في الفترة اللي تسكر فيها New Life، خاطر New Life سكر كيف حكاية 3 أشهر 4 أشهر، Mega Life شهر فيها يعني ولا تعبي بال players، لهذا شي ياخذ رتبة كاسحة. Okay، كنا كملنا سيرفرات، سيرفرنا نحن اقل رتبة يخدم يلقى، لا علينا. تصويت يعني مش تصويت، الترتيب بكل صدق، يعني عطيته بكل صدق، يعني لا غشيت مع سيرفرين، déjà سيرفري انا حاطه يخدم يلقى. وبالنسبة كان تحبوا على البيات نتاع السيرفرات نخليها لكم كلها في ال description، وما تنسوش تضغطوا زر ال like والاشتراك و peace.